بعد ما قدمت على كلان هيبة ولا شاف المقطع ولا رفضني ولا قبلني، وانا كنت بكلان عمو روزهوك وطلعت منه، وهسه اني راح ارجع اقدم على كلان عمو روزهوك واتمنى يقبلني لان هو طردني. ابو سالم. يخلصكم إذا طبكم، أنا الوحدي أشوف أنكم نعم كلكم غدوت عقب الخوف نعم الشوق أعصر مرده الثاني نكسر ذلة الكفتون هم تجود الأفكاني يسار شمال نلقى قدام لاقوني يسار شمال نلقى قدام تلاقوني. على الله. يا ولد. ظل عيني وهد سيفي أدعدكم جينا نحب دهم ما تريد من يرجع بدون ما يوصل يمه روح من الرعب تصله.